السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ابتسام. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم طبق العيد المحمر الفاسي بالحمض الغنمي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. للمقادير هنايا غادي نحتاجو سكينجبير، الابزار، انا عاد نعطيكم القياس كل حاجه شحال منها، تحميره، غادي نحتاجو الملحه، السمن الحار، وغادي نحتاجو الثومه، غادي نحتاجو الزعفران حر مذوب في شويه د الماء سخون، وغادي نحتاجو قياس 3 البصلات او 2 كبار على حسب الكميه ديال التغميره اللي باغيين. وكنحتاجو اللحم الغنمي وممكن نديرو حتى باللحم البقري، غير هو كنديرو الجهه الكتف مع الضلوع ديالو. كيف ما كتشوفوا ضروري خصهم يكونوا فيهم داك طبقه من الفوق باش هي اللي كتحميهم، حيت ضروري هذا المحمر خصو يدخل الفران يتحمر، وهذيك الطبقه اللي من الفوق هي اللي كتحميهم باش ما ينشفش اللحم. هنا العطريه كتبقى على حسب الكميه ديال اللحم اللي عندنا. انا بالنسبه للحم اللي عندي يعني نحتاج معلقه صغيره عامره ونص ديال الابزار حتى ديال السكينجبير حتى 2 معالق صغار، وكنحتاج نص معلقه صغيره ديال الابزار، وغادي نحتاج معلقه ونص حتى 2 معالق ديال الفلفل الاحمر او التحميره. كنحتاج شويه ديال الملحه على حسب الذوق، ما نكثروش الملحه بزاف لان الحاجه اللي كتضامر دائما ما نكثروش الملحه حتى الاخر ونشوفوا. كنحتاج 8 ديال الضروس ديال الثومه محكوكين. بالنسبه للسمن غادي نخليه حتى الاخر هو والزيت. هنا كنضيف الماء ديال الزعفران الحر اللي ذوبناه، غادي نخلطوا هاد المكونات كامله حتى تنسجم مع بعضياتها، ومن بعد غادي نشرملو فيهم اللحم. كنشرملو اللحم وكنحاولوا ندخلوا العطريه ما بين اللحم مزيان، مثلا ما بين الجلده واللحم كندخلوا العطريه مزيان. من بعد ما شرملنا اللحم ديالنا كامله كنغطيوها الى بغينا نخليوها واحد المده تشرب، كنغطيوها وكنخليوها. ولا كنديروها مباشره كنطيبوها. كناخذوا الكميه ديال البصله اللي عندنا كنقطعوها كيف ما شفتوا معايا، كنشلضوها وكنبداو نحطوا عليها اللحم. كنوضعوا الطروفه اللي هما كبار ولا اللي فيهم العظم كنحطوهم لتحت، وكنديروا عاد من فوقهم الطريفات اللي كيكونوا خفاف. بالنسبه للناس ديال زمان المحمر الفاسي ديال الاصيل ما كانوش كيديروا فيه البصله نهائيا، كانوا كيطيبوا غير اللحيمه بوحدها مع الزيت، حيت ديك الساعه ما كانتش ثلاجه فاش يحتفظوا باللحم، وهذا صافي كانوا كيطيبوه غير بزويته، ما كانوش كيديروا البصله نهائيا. هنا في هذه المرحله عاد كنضيف السمن، وكناخذ نص كاس ديال الزيت نباتيه كنضيف عليها نص كاس ديال الزيت البلديه او زيت العود. كنوضعوها على اللحم وكنوضعوها مباشره على نار مهيله وكنغطيوها وكنخليوها حتى كتذبل ديك البصيله وكتطلق الماء ديالها، عاد باش كنمرقوها وكنسدو عليها في مره. هنا خليتها واحد نص ساعه تقريبا، عاد حليت عليها كيف ما كتشوفوا معايا صافي راه البصيله دبلات وطلقات الماء ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. هذا راه غير الماء البصله، ما زدتش نهائيا الماء عليها.
دابا هنا غادي نضيف ليها غير واحد الكاس الماء كيف ما كتشوفوا معايا، لان راه كاينه الماء ديال البصله راه كاين. كنضيف ليها واحد الكويز الماء وصافي، وكنغطيها وكنخليها على نار مهيله حتى كيطيب. هنا في نفس الوقت راه عندي اللوز كيتقلى من بعد ما درتلو خويت عليه الماء طايب وفسختو ونشفتو ودرتو فواحد شويه ديال الزيت بارد وخليته كيتقلى. هنا اللحم ديالنا من بعد ما خليتها بردات باش ملي نهزها ما تهرسليش، هزيتها حطيتها في الصينيه اللي غادي تدخل الفران، وبديت كناخذ داك ليدام اللي عندنا في البصله كيف ما كتشوفوا معايا. كنضيف عليه قياس نص معلقه ديال السمن كما كتشوفوا معايا هنا، مع حيت الزيت عندي بارده ما غاديش يذوب ليا السمن. ديتو شويه البوطه درتو على العافيه، خليته شويه داب السمن مع الزويته، وكندهن بهم اللحم ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. كندهنو كامل قبل ما ندخلو الفران. ملي كندهن اللحم كامل كندخلو الفران سخون، كنشعل عليه من الفوق ومن التحت وكندخلو كنخليه حتى يتحمر. ومن بعد كناخذ الدغميره اللي بقات لينا كيف ما كتشوفوا معايا، كندير عليها النار مهيله وكنبقى نحركها بحال هكا حتى كتحمر ديك البصله في الزيت. صافي هنايا دابا راه وجدات ليا، غادي نطفي عليها على ما يتحمر اللحم باش نقدموه في طبق التقديم. وهنا اللحم من بعد ما خرجته من الفران درتو على نار متوسطه حتى تحمر. صافي كنبداو نحطوه في طبق التقديم. كنزينوه باللوز فقط. المحمر ما كيحتاجش ديروا البرقوق ولا مشماش ولا شي حاجه، كيداروا غير اللوز. ولا لا بغيتو ديروا معاه البيض مسلوق مثلا. وهذا الطبق ديالنا اليوم المحمر ديال الغنمي. نتمنى ان شاء الله الطريقه تكون عجباتكم والفيديو يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليوا لي لايك والتعاليق ديالكم. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.